دبرتيها لو لا؟ احكي شبيش، دبرتيها لو لا؟ ان شاء الله. يلا قولي لنا. لو ما شعراتك اللي عملت لك اياهم كنت نتفتهم. يا عيب عيب هذا الحكي، هسه تحرقنا، هسه تزعل، ما يصير. ايه لا تروح تضوج علينا، هاي مخبله. إيه بعد اقول لك هي ترى معروفة. عافية عافية عافية، أفو تربيتي. لله والشكر، الحمد لله. شو من البداية؟ الباب مقفولة. هي اكيد مقفولة، غير كنا نايمين وقافلين الباب. حبيبي المفتاح ماكو اصلا، احد شايله. احد شايله؟ ومن يقول؟ اعتقد عرفت. وان غدا لناظره قريب. اسكت اسكت. بسيطة. بسيطة، خير ان شاء الله. بنات الله يخليك، من يا ماخذ المفتاح؟ خطني وما عندي وقت. اعطيني مهله افكر. جميلة جميلة، قومي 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 قومي، طلع بالباب، عندي خطه. ابن عمي بدي نام. لك بابا ذولا مسوين فيلم علينا، النسوان اللي فوق سادات الباب وضامات المفتاح، راح اسوي نفسي مريض وانت عيطي. دكتور. ابن عمي انا ما خصني، بدي نام. قومي تقومي تقومي تقومي، اقول سادين الباب. الله يخليك، المفتاح عندي شغل، مو وقت شقه ابدا. شوفي روحك وين حاطته من نام النوم. غير انت اخر وحده جيتي على البيت. انت بيت محترم مو بشارع. الله اعلم. تدرين شذا ستايلش حلو بس مو مثل ستايلي. ماما. لا سجلت؟ روحي لي فدوه. تعصي. يلا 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 يلا. جهاد. ونعم الاخلاق والتربية. يلا. ودانيقة. قولي قولي يا بنات، ابن عمي راح يروح مني. قولي لهم يمكن جلطة عنده جلطة. يمه بلكي يطلع مو زلمة هذا. قولي يا بنات، ابن عمي جلط يا بنات. اعلى اعلى، طلع بالباب وصيح ابن عمي عم بيموت، ابن عمي عم زوجي عم بيموت، كيف تعمل الباب الحار؟ يلا كلاوات. يلا خبلتنا بالتكه. قولي يا بنات، ابن عمي صابته جلطة، الحقوني راح يموت ابن عمي. خالي خالي تريد الصدق؟ هذا الزلمة قنعني. جلال جلال ايش فيك؟ جلال جلال تسمعني؟ رجلين. جوجو هيك سوت فيك الساسوعة، مو قلت لك مولعة بالقداحة؟ وليه؟ ما شفت الرقبة؟ سكتي. يا خطة ما فيش راح يموت الرجال بيجي عشان نطلع عشان نوديه وتشوف نسوي لها نفتح مفتاحي معودة. على كيفكم، شوي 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 شوي. والسالفه كليتها من وراك. ايش مدريني ايش يصير فيه؟ افتح لي الباب. قوموا خطيه بعد ما تحمل. ايش قوموا؟ احسن ما وقفات قومونا، الرجال ده يموت. جلال لين ايش لين قوم ايش لين قوم. ذولا منو ذولا منو ذولا منو؟ ذولا لا. يا صدق كذب. لا انتوا ناس غربه، لا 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 انتوا ناس غربه، لا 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 ما بدي اكلفكم، لا لا انا مريض.